راس مثلث مع طرف، شايفين؟ حطونا بعض بيطلع منا هلا شو طريقتك؟ قصيرة هو قصير مو ظابط مو مثالي. انا قصير بعد بس معنى انه بيطلب بصير يهدي هون يعني يقدروا فيه كسر المرفق هودي بيحتاج انه يعني لكن عليه الطريق بعد شو بنشوفها. قام مكتب التعليم التابع للمجلس المحلي لمدينة معرة النعمان بالتعاون مع المكتب الطبي بإقامة دورة للإسعافات الأولي. طبعا هاي الدورة بتشمل معلمين من كافة مدارس معرة النعمان، تم اختيار مدرسين أو 3 مدرسين من كل مدرسة. طبعا قيامنا بهذه الدورة نتيجة القصف الهمجي الروسي والسوري اللي استهدف البنى، يعني بنى التحتية للمدارس، واللي صار في عندنا كثير من الشهداء من الأطفال والمعلمين والإصابات العديدة.